البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم جيده. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الوصفة ديال السينامون، كيجيو خفاف وهشاش. على بركة الله، عندنا هنايا 6 الكيسان ديال الفورص، نوعية جيدة كما كتشوفي. عندنا نص كاس ديال الزبدة دايبه، عندنا بيضه، عندنا معلقه كبيرة ديال خميره حبيبات، شوية الملحه، vanille، وجوج مع 4 المعالق ديال سنيده، وعندنا هنايا كاس ونص ديال العنبه ديال الحليب دافي. غنبداو ان شاء الله. كناخذ بعدا اولا الخميره، كنديرها في هذاك الحليب ديالي اللي دافي، وكنحركها وتنخليها حتى كتذوب في هذاك الحليب. ودابا كناخذ الطحين ديالي، بسم الله، كنبدا على بركة الله. المقادير كلها اللي عندي، كناخذ البيضة وكناخذ ال vanille وهاد شوية ديال الملحة و4 المعالق ديال السنيده. هكا كنحرك حتى كنساجموا المقادير مع الطحين. وحاولي الا عندك العجانه، من الاحسن ديريهم في العجانه باش كيخرجوا هشاشين وخفاف. هكا حتى كتطلق هذوك المقادير كاملين مع الطحين. كما كتشوفوا دابا صافي، كنزيد هذاك الحليب اللي مع الخميره هكا كامل في خطره مع الخميره ديالو. صافي، كنجمعها واحد شوية صافي، وكنديرها في العجانه باش تعجن مزيان وتدلك. والا ما عندكش العجانه، المهم استعملي يدك مزيان، حيت راه كتبغي تدليك، خاصك تدلكيها مزيان. الا كانت العجانه من الاحسن. كما كتشوفوا البنات، دابا من بعد ما جمعتها واحد شوية، كناخذ نص كاس ديالي ديال الزبدة اللي ذوبتها. صافي، كنديرها في العجانه وكنركبها باش كندلكها، باش كتدلك. كما كتشوفي، كنركبها في العجانه صافي، وكندور عليها تدلك مزيان. هانتوما البنات، دابا من بعد ما دلكات العجينة ديالي كما كتشوفوا، صافي، غنغطيها بسلوفان ونخليها حتى تخمر. المهم عينكم ميزانكم، كتخليها حتى كتطلع مزيان، عاد ندوزو للمرحلة الثانية. هانتوما البنات، دابا من بعد ما خمرات ليا العجينة ديالي كيف ما كتشوفوا، كنحيدوا منها هاد الهواء، كنعاودو نجمعوها هكا مزيان. صافي، وكناخذ شوية طحين كنديرو فوق اطار العمل، وكنحط العجينة ديالي، ونوريكم الطريقة كيفاش غديروا ليها. ها انا درت الطحين ديالي، كناخذ العجينة كنديرها هنا وسط الطحين، جمعيها مزيان هكا كتجمع هكا البنات. ودابا البنات كناخذ الدلاك ديالي وكتلقيها هكا على شكل مستطيل هكا، باش ما تلصقش لكم. ديري شوية طحين مزيان، حيت كتجي العجينة شوية مدايره خفيفة. صافي، وكتلقيها هكا مزيان، وعاد نوريكم عاوتاني المرحلة الاخرى. انا البنات دابا كما كتشوفوا، هاني سرحت العجينة ديالي كيف ما كتشوفيها انتي. كتاخدي عندي هنايا باش غنعمرها، غندهنها بالزبده، الزبدة على درجه حرارة المطبخ، ما كتذوبيهاش، غير هكا تكون غير في المطبخ ديالك. وهنايا عندي نص كاس ديال سنيده مع 4 المعالق ديال القرفه. كناخذ الزبدة ديالي على هاد الطريقة وكندهن بها العجينة ديالي كاملة. دابا البنات انا دهنت العجينة ديالي بالزبده كاملة، كناخذ هاد القرفه والسنيده اللي خلطتهم مع بعضياتهم، وكتحاولي تدردري العجينة ديالك كاملة، وهكا كديري لها هكا باش كتلصق مع الزبدة هكا، وكديريها كاملة. انا ساليت دابا القرفه وسنيده، كي شفتوا الطريقة اللي درت. صافي، كتحاولي هكا تدخليها بيدك باش تلصق في العجينة على هاد الطريقة، وعاد كنبداو نلويو فيها. دابا البنات كنبداو نلويو فيها بحال بهاد الطريقة، بحال ولا بهكا، هي بشوية بشوية، تكون لويه صغيرة هكا حتى كنساليها كاملة. هانتوما البنات، من بعد ما لويت العجينة ديالي روبتها كما كتشوفوا هكا، كناخذ خيط، ما ديروش الموس حيت الموس كيقطع لك العجينة كتبقى غادا تابعك. كتاخدي الخيط. كديري هكا، عبري شي 3 سنتيم في الوحده. كتاخدي الخيط ديالك، كديريه تحت العجينة وكتحاولي هكا تجبدي، تلويه على هذا. كتاخدي القياس هكا. انت كيفاش كتجي شي ما كتبعكش العجينة ديالك، كتجي ملوليه. وهكا تبقاي على نفس الطريقة تتسالي العجينة ديالك. ايوا هانا البنات، من بعد ما قطعت العجينة ديالي كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقة، كتحاولي تبعديهم شوية في الطاوه من بعضياتهم صافي، وكنخليهم يخمروا. كتغطيهم وتخليهم يخمروا مزيان، عاد نديروهم ديك الساعة في الفران. ودابا البنات، من بعد ما درنا هذا الطاوه ديالنا في الفران كطيب، كناخذوا هنا la sauce اللي غادي نسقيو بها. كتاخدي هنايا sachet ديال نيدو، المهم لا عندك sachet نيدو، ما عندكش لا عندك خلاها الغراف، تاخدي كاس كبير. وهنايا عندي خديت ثلاثة الفرماجات مثلثين وشوية ديال الفرماج بيض، المهم الفرماج اللي عندك نتيا، نص كاس ديال السكر glacé، شوية la crème fraîche صافي، وكنطحنهم في الحادكه. هذا نسيت شوية الماء، تقريبا ربع كاس ديال الماء سخون صافي، وكنطحنهم. وهنا البنات، ها السينامون ديالنا واجد. دابا كناخذوا la crème ديالنا اللي وجدنا، هانتوما كيفاش جات. المهم اللي ما عندوش، اللي عنده نيستلي في الدار يدير نيستلي مع السكر صافي ويدهن به. هانتوما كما كتشوفوا كندهنوهم من الفوق. هانتوما البنات، راه كتجي هكا بحال الشهده، وكدهنيها بهاد la crème ويا سلام. هنا البنات، ها هي الشهده ديالي واجدة موجوده. ودابا اللي بغيتو تزيدوا نتوما شوية الشكلاط، مع الدراري كيبغيو شوية الشكلاط، وبغا كان عندكم كريكعات طحنيهم وديريهم من الفوق، كيجيو رائعين. ايوا بالصحة والراحه، وما تنساونيش من les likes و abonner وفي commentaire زوين شجعوني.